فوزية، قرر مصيرك يا عراقي. خل شعارك وطن، شعارك وطن، شعارك العراق. بارك الله بك حجي. يقول لك سياسي حاضر من مظاهرة، لا، شعارنا للسياسي هي القندرة. وجههم بالقنادر، كل واحد ياخذ له العالي، شنو العال؟ 2000. العال للسياسي حضروا، يلا سكت تمون. تلقوا كم سياسي غرمونا قندرة. اخوان، العراق فوق الكل. الاول الحمد لله والشكر، السلام على رجال المرور. الحين السهرة والله. اخوان، الشرطة جاي يهوسون ويانا، والجيش جاي يهوسون ويانا بسكة تمون. بس اريد من يومكم انا مرابط. اريد كل من ياخذ ويانا هذا على ود اذا لقانا سياسي يضربه بالنعال. قال والله حيلك خالد. لا، هالمرة هي مصيرية حتما لابد. العراق الشريف يقول انا ابن العراق لا يوقف النار. خلي يروح بسكة تمون وقرروا مصير.